خوتنا مرحبا بكم، شركة Original chez اخينا بوزريعه. خاوتي toujours مع لاكوس، خاوتنا premier modèle في لاكوس هام ليك خاوتي. Deuxième modèle، troisième modèle، هاولي quatrième modèle، cinquième modèle في ال Partner هايلك جي هنا بالفار خاوتي. Sixième modèle في ال cuir هايلك، هايلك خاوتنا. هاو الموديل الاخر خويا، واحد بدون تحب تلبس خويا لاكوس نتايا وليدك، عندي تاع enfant خاوتي. هاي premier modèle في ال enfant هاي ليك، deuxième modèle هاي ليك في ال enfant خاوتنا، troisième modèle في ال enfant خاوتي. خاوتنا شرفونا بحضوركم خاوتي في ال magasin تاع بوزريعه. ال magasin محلول من 9 تاع الصباح حتى 11 تاع الليل. مرحبا بكم طيبون، السلام عليكم خاوتي.